السلام عليكم وأهلا بكم. أشهر الطرق للهجرة واللجوء إلى أفضل الدول في العالم. بريطانيا من أفضل وأجمل الدول التي يرغب الكثير من الأشخاص بالهجرة واللجوء إليها، فهي تمتلك كثير من الأمور التي تجعلها من الدول المفضلة والمميزة، ومن ميزاتها المتعددة هي مستوى المعيشة والصحة والتعليم. فبإمكانكم التقديم على دراسة أي تخصص تريده، سواء كان حكومي أو طبي أو تعليمي، بدون أي قيود، وهي تعد من الوجهات المشهورة للعديد من الأشخاص. وإذ كانت لديكم أسئلة حول كيفية الهجرة إلى بريطانيا وما هي أفضل الطرق للجوء إليها، ففي هذا الفيديو سأقدم لكم مجموعة من الخطوات التي ستساعدكم في الحصول على تأشيرة للسفر إلى بريطانيا. بداية، شروط الهجرة إلى بريطانيا للعمل. يستطيع أي شخص بالتفكير في الهجرة إلى بريطانيا للعمل وهو غير متواجد على أراضيها أن يقدم على طلب للعمل، ولكن يجب عليه أولا أن يحصل على عقد عمل مسبق أو كونترا عمل قبل أن يقوم بتقديم طلب الفيزا طويلة الأجل. والكثير من الأشخاص يتساءلون: كيف لي أن أقدم على طلب عمل أو أعثر عليه وأنا لست في بريطانيا؟ كيفية العثور على فرصة عمل في بريطانيا. حتى تتمكن من الحصول على عقد عمل في بريطانيا، يوجد طريقتين يمكنك أن تعتمد عليهم لتحقيق هدفك من الوصول إلى إنجلترا، وهم: الطريقة الأولى، هذه الطريقة هي طريقة كلاسيكية للبحث عن عمل، فأغلب الأشخاص يقومون باستخدامها حول العالم، وذلك من خلال الاستعانة بأحد أقربائك أو أصدقائك للعثور على عمل لك في مؤسسة أو شركة ما. وبالطبع هي طريقة تقليدية، ولكنها من أفضل الطرق التي تقدم لك بكل سرعة وسهولة عمل وفي أي دولة كانت. ولكن الأمر المحزن هو أنه ليست باستطاعة الجميع أن يحصل على عقد عمل بهذه الطريقة، فبالتأكيد ليس لكل الناس أقارب أو أصدقاء في بريطانيا ليتمكنوا من مساعدتهم في العثور على عمل، ولذلك فإن الطريقة الثانية احترافية ومضمونة أكثر للبحث عن عمل. الطريقة الثانية: في زماننا هذا أصبح الإنترنت يسهل على البشر كل شيء، وأصبح العثور على عمل في الدول الخارجية أمرا سهلا، بشرط أن يكون الشخص مؤهلا لهذا العمل. وهناك الكثير من المواقع البريطانية الخاصة بالبحث عن وظائف للعمل فيها، ويمكن لأي شخص يريد أن يعمل في المهنة التي يتقنها، ولكن عليه أن يبحث أولا على الإنترنت عن فرصة العمل المتاحة أمامه. أفضل المواقع للبحث عن وظائف في بريطانيا. عن طريق المواقع التي سأقدمها لكم فيما يلي، يمكنكم أن تبحثوا فيها عن فرص العمل المتاحة في المملكة المتحدة، ولكن يجدر بكم أن تشيروا إلى اللغة الإنجليزية، فهي ضرورية للحصول على عقد عمل في بريطانيا، وهذا الأمر لا يمكنكم تجاهله أو العبث به، خصوصا إذا كنتم تبحثون عن وظيفة في الإنترنت. وأشهر هذه المواقع هي موقع مونستر، موقع جوبس، موقع أدزونا، موقع جوب سايت، موقع إيب، موقع وظائف لندن في المملكة المتحدة، لندن يو إك جوبس. أكثر المهن المطلوبة في بريطانيا. الكثير من الناس يتساءلون: ما هي أهم المهن والوظائف المطلوبة في بريطانيا؟ والبعض الآخر يسألون إن كانت مهنتهم مطلوبة ومهمة أو لا. ولذلك سأقدم لكم لائحة بأكثر المهن والوظائف المطلوبة في المملكة المتحدة البريطانية. أكثر الوظائف المطلوبة: المهندسين المعماريين، المهندسين الكهربائيين، المهندسين الميكانيكيين، مطورين برمجيات الحاسوب، عمال تكنولوجيا المعلومات والاتصال، محللي البيانات، المساعدين الاجتماعيين، الممرضون، الأطباء، طبيب القلب، طبيب الجراحة، طبيب الأطفال، المدرسين، سائقي الشاحنات. الوظائف الأعلى أجر: طبيب، مدرس، طيار، مدير شركة، مهندس صناعي. الهجرة إلى بريطانيا عن طريق الدراسة. هناك الكثير من الطلاب الذين يحلمون بالسفر إلى بريطانيا حتى يتمكنوا من الدراسة داخل الكليات البريطانية الشهيرة التي تمتلك العديد من الأمور العلمية المتقدمة التي تساعد الطلاب في فهم كافة المواد. والشيء الأجمل أنه أصبح بإمكان أي طالب أن يسافر أو يقدم طلب للهجرة واللجوء إلى بريطانيا عن طريق الدراسة. وفيما يلي سأقدم لكم كل شيء تودون معرفته عن كيفية الحصول على تأشيرة للهجرة إلى بريطانيا، والتقديم على طلب التأشيرة بعد الانتهاء من الدراسة، والعمل بعد الدراسة. أهم الخطوات للحصول على تأشيرة
التأشيرة الدراسية للهجرة إلى بريطانيا. ستقوم بالتقديم على طلب الدراسة في بريطانيا، وعندما يتم قبولك وتحصل على الموافقة سيصبح بإمكانك التقديم بطلب الحصول على تأشيرة قبل مدة الدراسة ب3 أشهر. في حين تقدمك بطلب تأشيرة ستضطر إلى دفع تأمين إضافي على التأمين الخاص بك كطالب. ستقوم بتقديم جواز سفر ساري المفعول وبه عدد من الصفحات الفارغة، وعليك تقديم صورة شخصية ملونة مع كتابة الاسم عليها من الخلف. وستقوم أيضا بتقديم إثبات يؤكد قدرتك على إعالة نفسك وأسرتك في حال إحضارهم معك. وفي حال كان عمرك أقل من 18 عام فيجب على ولي أمرك أن يوافق على سفرك. ومن المؤكد أنك ستقوم بعمل فحص طبي ليكشف أنك غير مصاب بأي مرض وستقدمه لهم. من المهم أن تكون تجيد التحدث باللغة الإنجليزية حتى تتمكن من تجاوز اختبار سيلت. التقديم على طلب التأشيرة بعد الانتهاء من الدراسة في بريطانيا. عندما تنتهي من دراستك في بريطانيا وتريد أن تبقى فيها فيتوجب عليك القيام فيما يلي: الحصول على تأشيرة طالب عامة وتسمى تاير 4. أن تقدم التأشيرة الحالية الخاصة بك كطالب. يجب أن تقوم بالتقديم على برنامج دراسي يمتد ل6 أشهر أخرى. أن تكون صلاحية تأشيرتك لا تزال فعالة أو لم يتجاوز على انتهائها 3 أشهر. في حال كنت ستقوم باصطحاب عائلتك معك فيجب عليك أن تقوم بالتقديم على طلب التأشيرة لك ولهم. في حال تم رفض تأشيرتك تأكد أنه يتم إرجاع كافة المدفوعات إليك مرة أخرى، كما سترد عليك الرسوم الخاصة بالدورة التعليمية، ولكن لابد أن تتقدم بوثيقة الرفض قبل أن يمر عليها أسبوعين. العمل بعد الدراسة في بريطانيا. يكفل القانون البريطاني للطالب الدولي فرصة العمل أثناء الدراسة بدوام جزئي وفي أيام العطلة، ويمكنك أيضا أن تعمل بدوام كامل. ولكن ماذا عن البقاء في بريطانيا بعد انتهاء الدراسة للعمل فيها؟ هذا السؤال الأهم الذي سنتحدث عنه. تتيح بريطانيا فرصة للطالب الدولي بالبقاء في بريطانيا بصفة قانونية بعد انتهائه من الدراسة على أن يحصل الطالب على عمل في بريطانيا من صاحب العمل المسجل. ويمكن للطالب الحاصل على وظيفة في بريطانيا التقدم بطلب تحويل إقامته المؤقتة إلى إقامة دائمة، ولكن يجب عليه أن يقوم بالانتقال من تأشيرة تاير 4 الطلابية إلى تأشيرة تاير 2 الخاصة بالعمل في بريطانيا، والتي تمنح الطالب الحق في البقاء في بريطانيا بشكل قانوني. الهجرة إلى بريطانيا عن طريق الزواج. يوجد العديد من الطرق التي تتيح لك فرصة التعرف على مواطن أو مواطنة بريطانية بهدف الزواج. يمكنك عبر مواقع التواصل الاجتماعي مثل فيسبوك وإنستغرام وماسنجر وتويتر أن تتعرف على رجل أو امرأة للزواج، وسوف يساعدك الطرف الآخر في إتمام الإجراءات المطلوبة للهجرة إلى بريطانيا، كما أن يمكنه أن يساعدك في تعلم اللغة الإنجليزية حتى يسهل عليك مهمة السفر إلى المملكة المتحدة. كل هذا يتوقف على أسلوبك بالتعامل مع الطرف الآخر. شروط الزواج من مواطن أو مواطنة بريطانية. يجب أن يتم تقديم طلب إلى الجهات المعنية في بريطانيا يفيد بالرغبة في الزواج من امرأة بريطانية، وتقديم الإثبات التي تساعد في استمرار العلاقة الزوجية لفترة طويلة من الوقت حتى تصل إلى 3 سنوات أو أكثر. لا يسمح القانون البريطاني باستغلال المواطنين من أجل الحصول على الجنسية. وبالنهاية إذا كنت ترغب في الحصول على الجنسية البريطانية فيتوجب عليك البقاء في المملكة المتحدة من 4 إلى 5 أعوام بدون الطلاق بين الشريكين. الهجرة عن طريق الأمم المتحدة. الأمم المتحدة هي الجهة الرئيسية التي يمكن للاجئين المسجلين فيها بشكل نظامي الحصول على برنامج إعادة التوطين الذي يعرف أيضا بالسفر أو اللجوء أو الهجرة للخارج، فمن خلالها يمكن لأي شخص أن يتم توطينه في بريطانيا عن طريق المفوضية السامية من خلال البلد الذي يقيم فيه ضمن حصة بريطانيا الدولية من اللاجئين، لأن المفوضية هي من تختار الأشخاص الذين سيسافرون من ضمن قائمة اللاجئين المسجلين لديها. ما هي الرواتب والأجور في بريطانيا؟ الرواتب والأجور في بريطانيا هو الموضوع الأهم دائما، ويرغب الأشخاص الذين يخططون للهجرة أو اللجوء إلى المملكة المتحدة في معرفته. ووفقا للبيانات الصادرة من مصادر رسمية فيبلغ الدخل السنوي للأشخاص الذين يعملون بدوام كامل 36611 جنيه استرليني، والوظائف بدوام جزئي 12495 في السنة. ولندن هي المدينة الأعلى من حيث الرواتب والأجور في بريطانيا. وسوف أوضح لكم متوسط الدخل لبعض الوظائف في إنجلترا. الطبيب يتقاضى في السنة 42500 جنيه استرليني. الممرض يتقاضى في السنة 33345 جنيه استرليني. الشرطي يتقاضى في السنة 27610 جنيه استرليني. المحامي يتقاضى في السنة 64780 جنيه استرليني. مدير
المشاريع يتقاضى في السنة 59480 جنيه استرليني. الطباخ يتقاضى في السنة 22290 جنيه استرليني. مهندس تكنولوجيا المعلومات يتقاضى في السنة 32735 جنيه استرليني. تكاليف السكن في المدن المهمة في بريطانيا. تختلف تكلفة المعيشة في بريطانيا من مدينة إلى أخرى، خاصة تكلفة استئجار السكن. وفيما يلي يمكنك معرفة تكلفة المعيشة في بعض المدن الشهيرة في إنجلترا. مدينة لندن متوسط الراتب 36010 باوند. تكلفة التنقل 2438. متوسط سعر العقار 494800. إيجار 19308 باوند. مدينة ساندرلاند متوسط الراتب 25724. تكلفة التنقل 1570. متوسط سعر العقار هو 121822. إيجار عقار 6828. مدينة ليدز متوسط الراتب 220257. تكلفة التنقل 1622. متوسط سعر العقار 165300. إيجار 12420 باوند. لمعرفة باقي المدن سأضع لكم رابط في صندوق الوصف. تكاليف المواد الغذائية في بريطانيا. يمكن أن تصل ميزانية الشخص الواحد بين 160 إلى 220 جنيه استرليني شهريا، ولذلك فيجب عليك ألا تسرف في شراء الكثير من الطعام والشراب الغير ضروري والذي لا تحتاجه. فبعد خروج بريطانيا من الاتحاد الأوروبي لم تعد قيمة اليورو كالسابق، ولهذا فإن تكلفة المعيشة في إنجلترا ستكون مناسبة بالنسبة للمقيمين في الاتحاد الأوروبي، لأن صرف بين اليورو والجنيه الاسترليني مناسب جدا. رواتب اللاجئين في بريطانيا. يبلغ راتب أحد الزوجين الذي يتجاوز عمرهم 25 عام وأكثر 595 جنيه استرليني لكليهما، كما يبلغ راتب أحد الزوجين الذي لا يتجاوز عمرهم 25 عام 490 جنيه استرليني لكليهما، ويبلغ راتب الشخص الذي يتجاوز عمره 25 عام وغير متزوج 410 جنيه استرليني، كما يبلغ راتب الشخص الذي لا يتجاوز عمره 25 عام وغير متزوج 343 جنيه استرليني. رواتب الأطفال في بريطانيا. يبلغ راتب الطفل الأول المولود قبل 6 نيسان 2017 حوالي 282 جنيه استرليني، كما يبلغ راتب الطفل الأول مولود في 6 نيسان 2017 حوالي 235 جنيه استرليني، ويبلغ راتب الطفل الثاني والذي يليه حوالي 234 جنيه استرليني لكل منهم، ويبلغ راتب الطفل المعاق إعاقة شديدة حوالي 400 جنيه استرليني. التأمين الصحي في بريطانيا. تقدم المملكة المتحدة البريطانية اهتمام كبير للقطاع الصحي، وهذا الأمر لا يقتصر على الأشخاص الحاصلين على الجنسية البريطانية، بل لكل شخص يقيم على الأراضي البريطانية ومن بينهم اللاجئين والمهاجرين، وحيث أن التأمين الصحي في بريطانيا مجاني تماما. ملاحظة: جميع المعلومات التي ذكرناها والمواقع ستجدونها في رابط واحد في صندوق الوصف. هذا هو كل شيء في الفيديو. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم. سلام عليكم.